قصيدة شعيرة بمناسبة اليوم النبوي الشريف، عيد ميلاد نبوي مبارك يا صاحب الجلال. أعدت ذكرى في الكون علينا حلت، من ميلاده سبق الدنيا وما حلت، والسماوات السبع وما قد حضرت، من به هديت أنفس زارت ودرت، ووحدت لها بعدما أوثانا عبدت، كريم من كرام منهم نبوة نبعت، حتى أمه لم تتعب لما به حملت، وبولده أرض بعد جد اخترت، والآباء بيومئه في كون أشرقت، واهتزت روش كسرى مهما بعدت، وأثناء ردائه معجزات لهم بدت، رأتها بئره لما أسباب عيش أخسرت، كيف لا ورسالته في كتب سماء ثبتت، رسل قبله لأممها وهو رسالته عنت، فطوبى لك يا ثابت